مرحبا بكم في هذه الحصه هذه. في هذه الحصه ان شاء الله غنشوفوا لا دوزيام بارتي de la correction de l'exercice 6. Alors كنا شفنا لا ليغاسيون ديال لي 3 بروبوزيسيون P1 P2 P3. اللي ما شافش لا بارتي الاولى يشوف لا بارتي الاولى من هذا ليكزيرسيس هذا اللي شفنا لا كوريكسيون ديال لي 3 بروبوزيسيون. Maintenant quatrième proposition. هذه بروبوزيسيون عددتهم 5 و 6 نحاولوا نخدموهم دابا ان شاء الله. Alors la quatrième proposition هاد الكونتيفيكاتور هذا ما عارفينش لا ليغاسيون ديالو. حنا عارفين فقط لا ليغاسيون ديال il existe au moins ترجع كيلكو سوا ترجع il existe au moins وفاهمينهم علاش في الكور بطبيعه الحال كنفهموا شي امور بحال هذه كنفهموها في الكور. انا في ليزيكزارسيس كنحاول نركز على الخدمه الطريقه كيفاش. بالنسبه لهنا il existe unique هذا كيتقرا il existe unique x appartient q tel que x au carré égale 2. هاد لا بروبوزيسيون هادي خاصنا نديرو ليها لا ليغاسيون. دونك باش نديرو ليها لا ليغاسيون نشوفو كيفاش. دونك بي 4 هادو نادرا فاش نصرفوهم ولكن من الاحسن نكونوا عارفينهم. الكونتيفيكاتور اللي تيكونفيرم il existe unique نادرا فاش نصرفوهم ولكن من الاحسن نكونوا عارفينهم. il existe unique x appartenant à q tel que هنا tel que x au carré égale à 2. Donc في هذا البروبوزيسيون هذه إلا بغينا نديرو لا ليغاسيون كيفاش غادي نديرو؟ هنا خصنا نفهموها. دونك en général il existe au moins x appartenant à e p de x. هذه en général قاعدة. شنو لا ليغاسيون ديالها؟ إذا كانت هذه هي p شنو غادي تكون p بار؟ هذه قاعدة بصفة عامة. شنو غادي تكون p بار؟ نحاولوا نفهموها ونعطيو القاعده ديالها. دونك الا حاولنا نفهموا هذه كلكم تحاولوا ديروا البوز الفيديو وتحاولوا تجاوبوا على هذا السؤال. دونك تحاولوا تفكروا في لا ليغاسيون ديال لا بروبوزيسيون ورجعوا شوفوا الجواب. اذا هنا p الا كانت هي il existe au moins x appartenant à e p de x شنو غادي ترجع؟ شنو بغينا ندير؟ نحاول نفهموها. بغينا نديرو لا ليغاسيون حتى الا نسيتي انت في الامتحان حاول تفهمها. il existe unique x appartenant à e. il existe unique كاين واحد x appartenant à e اللي كيحقق p de x. دابا الا جيت انا قلت لك كاين تلميذ واحد في هذا القسم اللي جاب فوق 18 في الفرد ديال الماضي الاول. مثلا في الامتحان ديال الرياضيات الامتحان الاول ديال الرياضيات الا قلت لكم تلميذ واحد فقط هو اللي جاب فوق 18 في الفرق الاول ديال الرياضيات. شنو هو النفي ديال هذا الكلام ديالي؟ شنو هو العكس ديال الكلام ديالي؟ فوقتاش غادي نقول الكلام ديالي بانه خطا؟ فوقتاش؟ اذا مثلا حصلوا 3 تلاميذ فوق 18 الكلام ديالي خطا ولا صحيح؟ بطبيعه الحال خطا حيت انا قلت تلميذ واحد. اذا ما جاب حتى تلميذ جاوب خطا ولا صحيح؟ الجواب حتى هو خطا لان انا قلت تلميذ واحد بالضبط. اذا لاحظوا معايا تلميذ واحد بالضبط هو اللي جا فوق 18. العكس ديال هذا الكلام هذا هو يا اما كثر على الاقل كثر من جوج تلاميذ. على الاقل لاحظوا معايا على الاقل كثر من جوج تلاميذ اللي جابوا فوق 18 اولا حتى تلميذ ما جاب فوق 18. اذا هنا هذا بروبوزيسيون il existe unique x appartient p de x فيها جوج الحالات صراحه. يا اما حتى شي اكس ما كيحقق هذه يعني كاع لي زيكس ديال او ne vérifiez pas p de x يعني non p de x بار و كاينه فيها دو كا جوج الحالات ولا كاينين جوج ديال لي او موان دو زيكس و il existe x ou y. il existe x y appartenant à e كاينين جوج ولا او موان كاينين جوج tel que p de x et p de y. هادي غندير هاد اللون بحال هكا. كاينه هاد لا بروبوزيسيون هادي و هاد لا بروبوزيسيون هادي ولكن هنا ردوا معايا البال في لا بروبوزيسيون الثانيه. اذا قلنا كاين واحد x appartient e اللي كيحقق p de x النفي ديال هاد الكلام هو كاع لي زيكس ديال e ما كيحققوش p de x. هادي حاله قلت لك الا كاين اكس واحد اللي كيحقق هذه العكس ديالها هو كاع لي زيكس ما كيحققوش بي دو اكس اون بي دو اكس
و للحاله الثانيه كاين او موان جوج، ربما يكون 3 ربما يكون 4 ربما يكون 5 ماشي غير واحد، يعني كاين او موان 2 x و y ابارتيان او اللي كيحققوا بي دو x و بي دو y، يعني x كيحقق هذا بروبريتي و y كيحقق هذا بروبريتي. مي خاصنا نزيدو واحد الحاجه اخرى هنا في لي زونسومبل lorsqu'on dit x y appartenant à E pas forcément x كيخالف y، ولكن هنا خص يكون او موان كاين دو ديفيرون، خص يكون x و y خصهم يكونوا ديفيرون، يعني خصني نزيد هنا اي x ديفيرون دو y، كاينين جوج ومختلفين، حيت فاش ندير x y appartenant à E يقدر يكون x هو y وبالتالي يكون اونيك، ولكن هنا لا، هنا خصنا جوج باش نقولوا هاد البروبوزيسيون الاولى مثلا راه هذا العكس ديالها، هاد البروبوزيسيون الاولى كتقول لك كاين x واحد، هنا خصنا نقولوا كاين على الاقل جوج، ربما يكونوا كاين ثلاثه، كاين او موان x و y ابارتيان او اللي كيحققوا بين x و y وهما مختلفين. J'espère que la réponse est claire. Alors, pour la quatrième proposition, P4 bar, je vais déjà la négation de l'hadi, déjà quel que soit x appartenant q، il est قلت هنا كاين عنصر واحد q اللي كيحقق هذه، يا اما جميع العناصر اللي كيحققوا هذا الشيء quel que soit x appartenant à q x au carré différent de 2 ou هذه la négation ou on a des parenthèses كبار ou كاين au moins 2 اللي كيحققوا هذا، هنا قال لك كاين unique x اللي كيحقق x au carré كيساوي 2. النفي ديالها غيكون يا اما كاع لي زيكس ما كيحققوش هذه، يا اما كاينين على الاقل 2 اللي كيحققوا هذه، ou il existe x y appartenant à q tel que x au carré égale 2 et y au carré égale 2 et x différent de y. Voilà la négation de la quatrième proposition. Maintenant, غادي نشوفوا la proposition 5. J'espère que vous فهمتوا هذه. Deuxième la proposition 5. Proposition 5 شي شويه صعيبه، يعني ما صعيباش بزاف، ولكن الا طبقنا القواعد غنحاولوا نجاوبوا عليها. الا طبقنا القواعد وكنا فاهمين القواعد وفاهمين مزيان القواعد ما غاديش نغلطوا. الوغ بالنسبه ل P5 عندنا كيلكو سوا عندنا دوز امبليكاسيون ou bien pardon عندنا une implication une seule implication، ولكن شوفوا هذه الحاله هذه شنو كاين. quel que soit x appartenant à R x au carré supérieur égale 0 implique il existe y appartenant à R tel que y inférieur à 1. هنا la négation. Alors P5 bar شنو هي لا رومارك هنا؟ حنا عارفين امبليكاسيون الاولى لا نيغاسيون ديالها شنو كترجع؟ الاولى كتبقى كيف ما هي و امبليك كنديرو اي، والثانيه هي اللي كنديرو ليها لا نيغاسيون. هادشي اللي شفنا في البارتي الاولى وهادشي اللي شفنا في الكور. الوغ قلنا امبليك تترجع اي، الاولى كتبقى كيما هي والثانيه هي اللي كنديرو ليها لا نيغاسيون. هنا اغلبيه غيشوف هاد الكونتيفيكاتور بلا ما يفكر غادي يدير ليه لا نيغاسيون ديالو، ولكن لا، هذه كلها بروبوزيسيون بوحدها، يعني الكونتيفيكاتور ماشي محسوبش على الامبليكاسيون، الكونتيفيكاتور خارج من الامبليكاسيون، هذه بروبوزيسيون بوحدها وهذه بروبوزيسيون بوحدها. علاش؟ كيفاش درت فرق ما بين هادشي؟ انا درت لي بارونتيز كبار باش نفرق في هادشي ما بين هادشي. شوف هنا كيفاش درت لا بروبوزيسيون. دونك شنو غادي ندير؟ هذه كلها تعتبر بروبوزيسيون وهذه كتعتبر بروبوزيسيون. هاد الكونتيفيكاتور ما عنده حتى علاقه بالامبليكاسيون، حتى هذا ما عنده حتى علاقه بالامبليكاسيون. بارفوا بحال لي زيكزامبل اللي كنا شفنا قبل، بحال ليكزامبل هذا، هاد الكونتيفيكاتور هذا عنده علاقه بالامبليكاسيون، يعني كدير الكونتيفيكاتور عاد تتكلم على الامبليكاسيون. هنا الفرق، هنا كاين واحد الفرق، كاين فرق ما بين هذا البروبوزيسيون وهذه. هاد الكونتيفيكاتور هذا محسوب على الامبليكاسيون كامله، الوغ كو هذا لا، هاد الكونتيفيكاتور هذا محسوب فقط على هذا البروبوزيسيون. كيفاش درت فرقت؟ درت لي بارونتيز، شوفوا لي بارونتيز، هنا كدير كونتيفيكاتور عاد كتدخل لهاد الامبليكاسيون، هنا لا، هنا كتدخل داخل الامبليكاسيون عاد كتشوف هاد الكونتيفيكاتور هذا مع لا بروبوزيسيون. دونك حنا في لا نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون كامله اون غارد لا بروميير بروبوزيسيون اللي هي هذه، غادي ندير كال كو سوا x appartenant à R x au carré بوزيتيف، هذه هي الامبليكاسيون الاولى، هاد البروبوزيسيون الاولى غتبقى كيما هي و امبليك تترجع اي، والثانيه هي اللي كنديروا ليها لا نيغاسيون. ودابا في هاد الثانيه غنديروا ليها لا نيغاسيون هذه. دونك هنا
il existe au moins تترجع quel que soit y appartenant à R. Y inférieur strict 1 تترجع y supérieur ou égal 1. وها غادي نكونوا سالينا لا نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون. دونك من الاحسن تعاودوا هذا تعاودوا مزيان. جيسبر تكونوا فهمتوا. دونك فهموا الفرق ما بين هذا ليكزامبل 5 و ليكزامبل 2 راه كاين فرق ما بيناتهم. هاد لابليكاسيون هاد الكونتيفيكاتور ما عندها علاقه بالابليكاسيون الوغ كو هنا لا. هنا باغون هذا عنده علاقه بالابليكاسيون. هاد الكونتيفيكاتور كيدخل على هادشي كامل ولكن هو خارج الابليكاسيون. هذه لا، هذه داخل الابليكاسيون ولكن ما محسوبش هاد الكونتيفيكاتور ما محسوبش على الابليكاسيون. الداخل منها هو ما محسوبش عليها. بالنسبه لبي 6 بي 6 نفس الشيء. دونك عندي بي 6 عندي كالكو سوا اكس. دابا لاحظوا هنا في هاد ليكزومبل نحاولوا نفهموها. دابا هاد الكونتيفيكاتور هذا محسوب على الابليكاسيون حيت شوف كيفاش درت لي الشكل ديالو. كندير هكا وعاد كنتكلم على الابليكاسيون. ما درتش لي بارونتيز هنا، درت هكا وعاد درت امبليك هنا. وهنا درنا لي سدينا القوس وعاد تكلمنا على الابليكاسيون. يعني هاد الكونتيفيكاتور محسوب على هادي امبليك وعاد هادي. هنا كاين دوز ابليكاسيون. كيفاش غادي نديرو نخدمو هاد لا بروبوزيسيون هادي appartenant à R tel que x supérieur strict 0 implique x au carré supérieur ou égal 0. هادشي كامل implique x égale 0. Voilà la proposition P6. إذا كيفاش غادي نديرو؟ الوغ حنا بالنسبة لينا كيفاش كنديرو لا نيغاسيون؟ قلنا الأولى كنخليوها كيف ما هي. هنا كاينين دوز امبليكاسيون. واش غنسبق هاد الابليكاسيون هادي ولا هادي؟ بطبيعة الحال ملي كيكون عندنا شي حساب كنسبقو ديك الابليكاسيون اللي خارج. يعني كنسبقو لوبيراسيون اللي كتبان كبيرة اللي هنا كنسبقو هادي كلها ممكن نعتبروها بحال بي. هادي كلها ممكن نعتبروها بحال شي بروبوزيسيون بي وهادي امبليك هادي كيو. بي امبليك كيو. الوغ غنتكلمو على هاد لابليكاسيون وحتى ندخلو لداخل هادي عاد الا كاين شي موديفيكاسيون غنديروها. دونك هنا لابليكاسيون هادي كلها لي اونتر بارونتيز غتبقى كيما هي. في لابليكاسيون قلنا لا بروبوزيسيون الاولى كتبقى كيما هي quel que soit x appartenant à R x supérieur strict 0 implique x au carré supérieur ou égal 0. هاد implique هي اللي غادي تبدل. باش غادي تبدل غترجع اي. ولا دوزيام بروبوزيسيون هي اللي كنديرو ليها لا نيغاسيون. دونك x ديفيرون دو 0 غادي تولي لينا هنا. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله باش نشوفوا دوطخ اكزيرسيس في الكور ديالنا.